احنا رسمنا هالايموجي، تعالوا الحين نرسم هالايموجي. اول شي سويت سكتش العمارات بكل التفاصيل، حطيت tape على القمر، والحين بس بال cutter بقص حدوده. باخذ اسود وبحط في الاطراف هني، باخذ ازرق غامق، اخر شي بحط اصفر وبدمج. الحين باخذ ازرق غامق بخلط وياه ازرق شوية افتح وبلون هالعمارة. بخلط ازرق واسود باللون اللي طلع، بلون هالعمارات، بلون هالاجزاء بالاسود. اشيل الحين شرشان القمر بالاصفر، بلون القمر والنجوم والدرايش. خل بشيل الحين ال tape. خلاص شوف اللوحة شلون صارت، تحسونها صارت مثل الايموجي لو في فرق؟ وهذا اول ايموجي سويناه. اي واحد تحسون ضبطناه اكثر؟